no gold is not enough. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مازال حنايا في الدار ديال مجموعة التعريف. ما شفتوا شحال ديال الأشياء مهمة اللي كنتناولوها قبل ما ننتقلوا لمجموعة التعريف، نظرا للأهمية ديالها. دابا الآن غنكملوا على الدراسة ديال الإشارات اللي كنا بديناها في الفيديو السابق. مثلا غادي ناخذ اف دو اكس، واحد الحالة خاصة كتكون فيها اف دو اكس ايكال ا 4 x au carré moins 12x plus 9. هنايا غادي يكون الحل، حيت هذه متطابقة هامة، غادي يكون الحل ديالها هو x 1 égale x2 égale moins b sur 2a. إذا عرفت أن هي متطابقة هامة راه سهلة. شوف دونك غادي نشوف وين با سانيولي. غادي نعملو 4 x au carré moins 2x plus 9 égale à 0. Quelle identité remarquable? Donc c'est la deuxième identité. هذه المتطابقة الثانية. باش غنعرفوها هنا؟ لأن عندنا هنايا كاين لو كاري وهنا كاين لو كاري. شنو خصنا نتأكدوا من هذا واش هو 2 b، حيت هذه كتعطينا a moins b le tout au carré égale à a au carré moins 2ab plus b au carré. هي اللي كنشوف هنايا. الطريقة باش يعني نفهمها راه سهلة بزاف. شوف دونك غادي نعمل هذا لو كاري. شوف غادي 2 x لو تو او كاري. غادي نخلي هذا الموضوع اخر وغنعمل لو كاري الثاني، حيت هذا غير باغي نتأكد منه وصافي. غنعمل 3 او كاري. هنا جو في entre deux parenthèses. دونك هنا شنو خصني 2 b. غنعمل 2 شنو هي؟ هي هادي، ها هي 2 x. وب شنو هي هاد لو 3 هذا، ها هي 3. نشوف هذا واش كيعطينا 12 x. allez 2 fois 2 4 4 fois 3 12 x. دونك كتعطينا 2 x. دونك هذه سي اون ايدونتيتي remarquable. دونك هنايا باش كنجبر ليدونتيتي غنعمل جوج ديال الكواسات. غنعمل لو كاري هنايا. هنا عارف هذه سي لا دوزيام ايدونتيتي ريماركابل، هذه المتطابقه الهامه الثانيه. دونك كنعمل موا هنايا، كنجيب هاد لو 2 اكس، هذا هو هاد لو 2 اكس كنجيبو نعملو هنايا، وكنجيب هاد لو 3 وكنعملو هنايا. دونك ها هي 2 اكس وهنايا هي 3. دونك هي هذه ليدونتيتي ريماركابل، هذه ايكال ا 0. نردو بالنا هاد 2 اكس موان 3 لو تو كاري توجور بوزيتيف. تأكدوا ماشي مشكلة. العدد اللي عطيته اكس كتجبر اف دو اكس دائما موجبة. علاش؟ لأن واخا يخرج لك هذا اللي بين قوسين غادي يخرج سالب نيجاتيف. دونك لو نيجاتيف ملتيبلي باغ نيجاتيف يعني سالب في سالب غادي يعطيك موجب. حنا غنعطيو بعض الأمثلة. مثلا ناخدو اف دو 1. اف دو 1 غنعوض 2 fois 1 moins 3, le tout au carré. Donc égale 2 fois 1, 2, 2 moins 3, il y a moins 1. Moins 1 au carré, moins 1 fois moins 1 égale 1. Il est donc supérieur à 0. خذ مثلا واحد العدد اللي هو سالب، مثلا ناخذو ناقص 6. Donc f de moins 6 égale à 2 fois moins 6 moins 3 le tout au carré. Donc f de moins 6 égale عندنا 2 fois moins 6 ça fait 12. 12 moins 3 هي كتعطيك moins 18 au carré. ديك الساعة خذ الماكينة وضرب ناقص 18 ناقص 18 غتعطيك ان نومبر بوزيتيف. دونك f de moins 6 est supérieur à 0. باينة. دونك أنا ملي يكون عندي ايدونتيتي روماركابل ما حتاش ندوز نتأكد واش هي سالبة ولا موجبة، راه معروفة حيت عندك لو كاري هنا. دونك ملي كتخرج لك هنا شنو كتعمل؟ كتعمل f de x est supérieur strict supérieur ou égal à 0. تقدر تكون كتساوي صفر بحال تما. وإذا كانت يعني هنا كيمكن نخرج غير 2x moins 3 égale à 0, ce qui implique que x égale
à 3 demi. Donc هنايا إذا شبرت عندنا f de 3 demi غنجبر égal à 0. في الطابلو دو فارياسيون اللي غتكون كتخدم في الطابلو دو فارياسيون ولا لانتربريتاسيون جيومتريك غنعمل هنايا موان لانفيني غتعمل هنايا بليس لانفيني هاد لا فونكسيون يفا سانولي اون 3 دومي غتولي صافي في 3 على 2 دونك ها هي 3 على 2 ما كنعملش دو تري لان كيمكن تعوض 3 على 2 كتعطيك صافي لكن واش هنا دائما شنو قلنا يعني توجور بوزيتيف دونك لي سين ديالنا دائما غتعمل زائد. Bon, d'abord, on va passer à un polynôme du troisième degré. On a un polynôme qui est daraja 3. Donc, polynôme du troisième degré. الحدودية من الدرجة الثالثة. ناخذ مثلا عندنا f de x égale à x puissance 3 moins x au carré plus x moins 1. هنايا ما كاينش يعني غتقول لي غتعمل الدلتا لان راه ديك الحدوديه من الدرجه الثالثه ما يمكنلكش دونك هنا شنو كيبقى لي حيت هو اذا عطاها لك الامتحان اما كيعطيك الحل ديالها هو كيقول لك اولا كيكون واحد الحل البديهي. ما معنى الحل البديهي؟ يعني دغيا غتعرفوا يعني اذا شبرت مثلا عملت اف ديال واحد وغنعوض واحد شنو غتجي لها 1 puissance 3 moins 1 puissance 2 plus 1 moins 1. Donc شنو غتعطيني هنايا 1 moins 1 لان 1 puissance 3 égale à 1 1 puissance 2 égale à 1 donc plus 1 moins 1. هذا كيمشي مع هذا كيمشي مع هذا دونك غادي نجبر f de 1 égale à 0. دونك باش يمكن لك تعمل هنا الدراسه ديال الاشاره دونك غنعملوا هذاك الديفيزيون اوكليديان غنعمل القسمه الاقليديه. دونك شحال ما جبرت دابا شنو هنا جبرت x 1 égale à 1 ياك. دونك لا ديفيزيون اوكليديان غادي تكون هنايا غنعمل هكذا غنشجر هنا f de x غنعمل x au carré moins pardon x puissance 3 moins x au carré plus x moins 1. إذا كانت عندك هنايا x égale à 1 كتعمل هاد x هادي هي كتعملها كتهبطها هنايا. إذا كان عندك بلس 1 كتعمل هنا موان 1 وإذا كان عندك هنا موان 1 كتعمل هنا بلس 1. دابا نفرضوا كانت عندي هكذا ما غنعملش هنايا ما غنعمل بلس ولكن هنا شنو عندي بلس 1 هي بلس 1 دونك غنعمل هنا موان 1 وغنعمل لا ديفيزيون اوكليديان. دونك غادي نقسم إذا قسمت x3 على x bon x3 sur x على x3 sur x puissance 1 هي x3 moins 1 égale à x au carré. دونك غنعملها هي x au carré. دابا غنضرب هذا فهذا بحال اللي كتعمل القسمه عاديه x2 fois x égale à x puissance 3 ولكن هنا ما غتعملش x puissance 3 غتعمل العكس غتعمل moins x puissance 3 عاود x au carré fois moins 1 كتعطيني moins x au carré. ما غنعملش هنا moins 1 x غنعمل العكس اللي جبرت هنا غنعمل العكس ديالو هنا plus x au carré. Donc je vais additionner la première partie à la deuxième partie. غادي نجمع الاولى مع الثانيه. اسمح لي هنايا x2 fois x1 كتعطينا x3. Donc x3 moins x3 0 moins x2 plus x2 كتعطيك 0. دونك شنو غادي ننزل x غادي ننزل x غنعاود القسمه. دونك غادي نعمل هنايا x غادي نقسمها على x شنو غتعطيني 1 بلس 1 بلس 1. دونك دابا غنضرب 1 fois x égale à plus x غنعمل moins x. Je vais multiplier plus 1 par moins 1 غتعطيني moins 1 donc ici غنعمل plus 1. Donc je vais additionner la première partie à la deuxième donc غتعطيني هنايا x moins x égale à 0 moins 1 plus 1 égale à 0. donc اش غادي تعطيني غتعطينا اذا باقي كتعقلوا عملتوها في الاقسام السابقه. دونك اذا كان عندك هنايا باغ اكزومبل عندك a divisé par b كتعطيك q وهنا كيكون لو ريست ياك. اذا 3 égale à 1
A égale B fois Q plus le reste. كنضرب هذا في هذا زائد هذا. هنا ما غادي بالنسبة للريست غادي يكون صفر. ما عندناش شي، دونك شنو غادي تكون عندنا؟ غتكون عندنا F de X égale غتكون عندي X moins 1 fois X au carré plus 1 plus le reste هو صفر زائد صفر ما حتى شي نعملو. دونك شنو كيبقى لي؟ كيبقى لي نعمل ليتيد ديال هاد لو سيني هذا. فوالا لا فونكسيون ولات عندي f de x égale à x moins 1 x au carré plus 1. Donc, je vais chercher où elle va s'annuler la fonction. Donc, x moins 1 facteur de x au carré plus 1 égale à 0 équivaut à x moins 1 égale à 0 ou x au carré plus 1 égale à 0. Donc, je vais résoudre la première équation qui est une équation du premier degré. Donc, x égale à 1. لكن هذه شوف هذه غتعمل هنايا ce qui implique que x au carré égale à moins 1. واش ممكن هنايا واحد في لو كاري يعطيك ان نومبر نيجاتيف؟ يستحيل. دونك هذه السوليسيون ديال هذه كتعطينا 1 والسوليسيون ديال هذه كتعطيك انسومبل فيد حيت فوالا انسومبل فيد ما يمكنش شي ان كاري يعطيك ان نومبر نيجاتيف. دونك هذه n'a pas de solution. Bien sûr, c'est d'abord l'étude du signe. Donc, c'est une équation du second degré. Les quatre une équation du second degré. Bien sûr, les quatre l'ensemble vide, quatre delta est négatif. إذا عملتي الدلتا عملتي الكالكول ديال الدلتا غتجبرها نيجاتيف. دونك ملي كتكون عندك الدلتا نيجاتيف كيكون لو سيني ديال هاد ليكواسيون اللي عندك هو لو سيني دو ا راه عملناه في الفيديو السابق. دونك كيمكن لي نخدم dans un petit tableau. Voilà. Donc بحال اللي عندنا نوريكم x moins l'infini plus l'infini. La première équation c'est x moins 1. La deuxième équation, c'est x au carré plus 1. Enfin, résultat de f de x. Donc, il y a une annulation de 1. Donc, il est égal à 0. Quel est l'important? Donc, f de x, f de 1 égale à 0. علاش اذا عوضت اذا مشيت عملت اف دو 1 غنعمل اف دو 1 ايكال باش غتاكدوا كان شنو عندي هنايا عندي غنعمل 1 moins 1 facteur de 1 au carré plus 1 ايكال هنايا 1 plus 1 كيعطيك 2 ولكن هنا 1 moins 1 كيعطيك 0 0 fois 2 ايكال à 0 باش نكونوا متاكدين وكان. دونك دابا غنعمل الدراسه ديال الاشاره ديال هذه. اذا كانت عندنا ليكواسيون دو بروميير دوغري شنو شفنا كنعملوا عكس اشاره ا سيني كونترير دو ا غوش. دونك غنعمل هنايا موان بلس. هنا شنو غادي نشوف بالنسبه لليكواسيون دو سكوند دوغري؟ غادي نشوف لو سيني دو ا. هنايا ا عندنا ا اي بوزيتيف. لو سيني دو ا اي بوزيتيف. دونك دائما غادي تكون بوزيتيف. دائما بوزيتيف. Résultat, moins par plus كيعطينا moins و plus par plus كيعطينا plus. Donc هاد لا فونكسيون f هنا غادي تكون عندنا f de x est inférieur ou égal à 0 وهنا بدلنا صح شي voilà f de x voilà f de x est inférieur ou égal à 0 هنا غتكون عندنا f de x est supérieur ou égal à 0. دونك دابا غادي نكونوا حطنا تقريبا بجميع المشاكل اللي كيمكننا تعرضنا في الدومين دو ديفينيسيون مجموعات التعريف. وهذه معلومات اساسيه خصو يعرفها كل
طالب سواء كان في لو ترون كومان، يعني لو ترون كومان كتبدا من مارس بالنسبه لهاد الدروس هادو، وسواء ولا بالنسبه للبروميير اني باك ولا الدوزيام اني باك، هذه معلومات اساسيه كخص يعرفها التلميذ، والا غادي يبقى غير يعوم صافي. النهار اللي غادي يكون عنده الدومين ديفينيسيون، هذا الدومين ديفينيسيون غادي يكون كيشكل له عقده. فوالا كيبقى واحد الدرس، درس مهم اللي غادي نعملو ان شاء الله. ملي كتكون عندنا اون فونكسيون بحال دابا كيكون حلول بديهيه، اون فونكسيون دو دوزيام ديغري كتكون حلول بديهيه، فعود غادي نخرجو الدلتا غتعطلنا، كنعطيو واحد الحل بديهي ان شاء الله بعد نوريه لكم. كتجي ساهله بزاف، ما كتصغر اذا كانت الدلتا غدير لك الحساب ديالها، غدير لك واحد مثلا 5 ديال الدقائق، الحل البديهي ميم با اون مينوت كتكون ساليتي وجبرتي الحل ديال هذا المعادله ديالك. ونطلب الله سبحانه وتعالى تكونوا فهمتوا هادشي هذا. كنصحكم ودائما كنقولها في جميع الفيديو ديالي، اعاود هادشي، عاودو بزاف ديال المرات حتى تثبت المفاهيم مزيان. والحصه اللي جايه ان شاء الله غادي ننتقلوا ونعملوا مجموعه تعريف للدومين ديفينيسيون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. and I'll go